ما يحتاج اقول لكم باعوا لي القطعة تسولف بوحدها من قد ما هي حلوه. هذا كرسي المصغر لانه دائما يا ول سطرتني يا ول، يا ول ارائك ما خلت فكرة براسي يا ول، يا ول يا ربك انت شو تريد؟ عليك الله لا تقدى، لا تقدى ولي. شنو هاي سودة؟ شنو هاي؟ وين ذني النسوان؟ اريدهن انا، اريدهن. مشروع يخبل هذا شبابنا.